الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه البررة. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. حضرة رئيس الاحتفال الميمون وسادتي وزملائي في الجامعة، إنني لفي لهف واشتياق شديد إلى أن أتناول بين أيديكم موضوعا مهما، وهو مكارم الأخلاق. فالأخلاق هي مجموعة من العادات والسلوكيات والتصرفات والأقوال والأفعال التي تنبع من ذات الإنسان وضميره وقناعته. فالخير والشر داخله في صراع دائم، فمتى غلب خيره الشر أصبح ذا خلق عظيم. إخوتي في العقيدة، إن مكارم الأخلاق لمن تلك المهام التي لأجل تحقيقها بعث الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم، فقد قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجات قائم الليل وصائم النهار. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. فما هو حسن الخلق؟ وما هي مكارم الأخلاق؟ ومكارم الأخلاق كما وصفه عبد الله بن مبارك رحمه الله هي كف الأذى، بذل الندى، وطلاقة الوجه. فبالأخلاق تعلو الأمم وتنهز وتزدهر وتتقدم، فهي دليل على بقاء الحضارات وتقدم شعوبها ورفعتهم. ومكارم الأخلاق جمعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن تحلى بخلق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فقد تحلى بمكارم الأخلاق. وقد وصف الله سبحانه وتعالى بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وفي هذا المجال يقول أحمد الشوقي: زانتك في الخلق شمائل يعرى بهن ويولع الكرم. وكان الرسول شديد الحرص على انتشار الأخلاق الحميدة في المجتمع الإسلامي، حتى عندما جاء الإسلام أقر ببعض أخلاق الجاهلية التي تتوافق مع قيم الإسلام وألغى بعضها الآخر. ودونكم ما يوضح أهمية مكارم الأخلاق وضوح الشمس عند رابعة النهار، فقد كان من ضمن دعاء الرسول الدعاء بالخلق الحسن: اللهم اهدني لأحسن الأعمال وأحسن الأخلاق، فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. يقول عطاء بن يسار رضي الله تعالى عنه: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه، فقلت له: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. فقال: أجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفة في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا صحاب بالأسواق، ولا يدفع السيئة بالسيئة، ولكن يعفو ويصفح. فيا إخوة الإيمان، نحن أمة أخلاق، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ومن قرأ سيرته وجد أن ما أكثر أدخل الناس في هذا الدين حسن خلقه. كم كان يعفو عمن ظلم، كم كان يحسن إلى الفقراء والمساكين، كم كان بشوشا مبتسما مع الناس، ولهذا حب الناس دعوته. قال أحد أصحابه: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا مبتسما. أي أخلاق هذه، أي دعوة هذه أدخلت الناس في دينه. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم على ما احتوت عليه كتب الأحاديث الشريفة أحسن الناس وجها، أحسن الناس خلقا. وكان إذا صافح أحدا أو صافح الرجل لا ينزع يده حتى يكون الرجل ينزع يده من يده. وكان حيا
فكان أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان أحلم الناس، أشجع الناس وأجودهم، وكان مفزع أصحابه في حوائجهم، وكان متواضعا لا يأنف أن يمشي مع الأرملة والمسكين، وكان يلاطف الأطفال ويلعبهم. أيها المستمعون، إن رسولنا محمدا صلى الله عليه وسلم قدوة لنا، ولقد كان فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. فمن أطاع رسوله فقد أطاع الله، ومن أطاع الله فرضي الله عنه، ومن رضي الله عنه فله الأجر في الدنيا والآخرة. أخيرا أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق لنا أن نزين أنفسنا بحسن الخلق التي هو أحسن الخلق في جميع العالم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.